عندنا مرتكز عند بعض المجتمعات أن صوت المرأة عورة. هذا المرتكز في الواقع ليس محل اعتماد العلماء الكبار، ويرون أن القرآن فصل والسيرة جارية بأن النبي صلى الله عليه وآله كلم نساء، والنساء كلمنا رسول الله صلى الله عليه وآله، والأئمة دخلت عليهم نساء تسألهن مسائل شرعية وتكلم مع نساء. كل ذلك يؤكد على أن نظرية أن صوت المرأة عورة ليست نظرية صحيحة. إنما في حالتين لا يجوز للمرأة أن تسمع صوتها الرجل الأجنبي، وفي حالتين لا يجوز للرجل أن يسمع صوت المرأة الأجنبية. فنبدأ بالمرأة، متى لا يجوز لها أن تسمع صوتها الرجل الأجنبي؟ إذا كان يؤدي إلى وقوعها في الحرام، يعني إذا تتكلم مع الرجل هي تثار، نقول لا يجوز، لا تسمعي صوتك للرجل. الحالة الثانية أن ترقق صوتها وتخضع في القول وتلين بالنحو المثير عادة، هذا يستلزم إثارة الرجل الأجنبي. الله يقول يا نساء النبي، وهذا لا يخص النساء، نساء النبي يشملهن وغيرهن. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. النصوص عدت هذا الأمر إلى بقية النساء، إن نساء النبي لهن خصوصية، حتى العقاب يتشدد عليهن إذا عصينا، انتسبنا لبيت النبوة، وإذا صدر منهم أخطاء قد يوهن تأثير كلام النبي صلى الله عليه وآله، فلهن مسؤولية تاريخية. ولكن هذا الحكم لا يخصهن، يشمل غيرهن وإن كان هن بدرجة أشد. وبالتالي المرأة لا يجوز لها أن تتغنج أو ترقق الصوت وتلينه بالنحو المثير عادة أمام أي رجل أجنبي. هذا ما يتعلق بالمرأة. أما الرجل الأجنبي فلا يجوز له الاستماع إذا كان هناك ريبة أو كان هناك افتتان. إذا يقول أنا صراحة إذا أسمع أثار، كله لا يجوز. إذا قال لا أضمن نفسي في ريبة، لا يجوز. ففي الريبة والافتتان يجتنب الرجل الاستماع إلى المرأة الأجنبية. نعم. أما في غير الحالة فلا يحرم. وكان النبي صلى الله عليه وآله يسلم على النساء، حتى المرأة الشابة إذا طاف عليه يسلم صلى الله عليه وآله، يسلم بلسانه ليس بالمصافحة، لأن المصافحة أمر آخر وليس صوتا.